يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. يا ربي لك الحمد أنت رب السماوات والأرض. يا ربي لك الحمد أنت نور السماوات والأرض. اللهم أنت نصيرنا وأنت هديتنا، ولك الحمد أنت هديتنا الإسلام، ولك الحمد أنت هديتنا الجهاد. يا رب العالمين، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا ودود يا الله، يا كريم يا الله، يا رحمن يا رحيم، يا ودود يا كريم، يا أحد يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. أنت على كل شيء قدير، أنت على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم منزل الكتاب سريع الحساب هازم الأحزاب اهزمهم وزلزلهم. اللهم دمر ديارهم، اللهم دمر ديارهم. اللهم فرق جمع الكافرين، اللهم فرق جمع الصليبيين. اللهم عليك بالهندوس، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك بالكفار أجمعين. يا جبار يا قهار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر إخواننا أجمعين. اللهم أيد الفدائيين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا مبينا. اللهم يسر لهم سبل الجهاد. ربنا تقبل دعاءنا في حق إخواننا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا خطايانا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دكاها وجلها أولها وآخرها وعلانيتها وسرها. يا رحمن يا رحيم أنت على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا لأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف أمهاتنا وآبائنا
الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم تقبل دعاءنا وقيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل منا تلاوة القرآن. اللهم تقبل منا شهداءنا. ربنا تقبل منا شهادة إخواننا. اللهم ارزقنا حياة السعداء وموت الشهداء. وارزقنا شهادة متقبلة في سبيلك في ساعة الكتاب وفي غزوة الهند يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله